بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية نهنئ الجهة الكبرى القرويين لحركة التوحيد والإصلاح على اختتام مؤتمرها السادس الذي مر بنجاح وفي أجواء طيبة. وبهذه المناسبة أتقدم بالشكر الجزيل إلى القيادة السابقة التي قادت هذه المرحلة، وأتقدم أيضا بالدعاء للقيادة الجديدة من أجل أن يوفقها الله سبحانه وتعالى إلى حسن تدبير المرحلة المقبلة بما يتمشى مع توجهات الحركة ومقاصدها. أما عن مقاصد الحركة في الإصلاح، فيمكن أن نقول بأن المقصد الأسمى للحركة في الإصلاح هو هداية الناس إلى الخير. وطبعا هذا المقصد هو مقصد الأنبياء والرسل، فكان هدفهم الأساس هو إصلاح الإنسان، انطلاقا من قول الله سبحانه وتعالى: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وطبعا الحركة لما تهتم بتحقيق مقاصد معينة في التغيير فإنها تعمل على واجهتين. الواجهة الأولى هي إصلاح الإنسان، والواجهة الثانية هي إصلاح المجتمع. فأما مقاصد الحركة في إصلاح الإنسان هو محاولة تهذيبه وتربيته وتزكية نفسه بما يؤهله إلى أن يكون صالحا في نفسه ومصلحا لغيره. وتقصد الحركة في هذا المجال تحقيق ما يصطلح عليه بالخلافة، كما وردت في القرآن الكريم حيث يقول سبحانه وتعالى: إني جاعل في الأرض خليفة. فلا بد أن تكون هذه الخلافة أي خلافة الإنسان لا بد أن تكون خلافة صالحة. ثم الشق الثاني في المقاصد المتعلقة بإصلاح الحركة هو المتعلق بإصلاح المجتمع. وتهدف الحركة في هذا الباب إلى إصلاح هياكل المجتمع ومؤسسات المجتمع ومراكز المجتمع، طبعا من وجهتها وبحسب تصورها. والأصل في ذلك عندها هو قول الله سبحانه وتعالى: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وفي النوعين من الإصلاح، سواء تعلق الأمر بإصلاح الفرد أو تعلق الأمر بإصلاح المجتمع، فإن الحركة تهتم بالمنهجي النبوي في الإصلاح، وهو الذي نقتبسه أيضا من القرآن الكريم، والمتمثل في قول الله سبحانه وتعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. فمنهج الحركة طبعا هو الدعوة بالتي هي أحسن، وهو بسط الإسلام في وسطيته واعتداله وبيان ما يتعلق به بشكل ميسر حتى يتسنى للإنسان أن يعتنقه وهو يحبه بطبيعة الحال. أرجو الله العلي القدير أن يوفق هذه الحركة وغيرها من الحركات إلى ما فيه خير العباد والبلاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.